السلام عليكم ورحمة الله. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. دي بقى الكرات الشوكولاتة ديت الجميلة جدا اللي فيها طعم الشوكولاتة الدارك. معمولة بصوص شوكولاتة من المكونات ديت. صوص الشوكولاتة دوت اختراعي. عبارة عن ايه؟ عبارة عن مثلا لو هنقول نص كوباية بلح رطب طري، هنحط عليهم نص كوباية فريش كريم، هنحط عليهم 4 معالق كاكاو دارك غامق، ونطحنهم كلهم كويس قوي مع بعض، نفرمهم كلهم. هيطلع لنا ايه؟ هيطلع لنا الصوص الجامد قوي دوت اللي هتشوفي قوامه معايا دلوقتي، وهتشوفي المقادير مكتوبة عشان لو حابة تاخديها سكرين شوت. الشوكولاتة ديت بقى تنفع للسندوتشات، تنفع للكيكات، لتزويق الكيكات، تنفع لعمل ايه؟ كرات الشوكولاتة. ازاي بقى؟ لو عندي فتات كيك قديم، اي كيك كده بقى منه شوية، سواء مثلا دي بسيسة، اصلا بسيسة صحية، هنحط عليها لكل كوبايتين من الكيكة هنحط حوالي نص كوباية صوص شوكولاتة، او لحد ما تتشكل معايا عجينة متماسكة من الشوكولاتة مع الكيكة، واشكلها كرات وادرمخها في الكاكاو المنخول. دي صورتها بقى من جمالها، ما قعدتش، وتاني يوم طلبوها مني تاني وعملتها برضو. طب هل بس الكرات الشوكولاتة ولا ممكن الكيكات الجميلة اللي زي كده؟ دي بقى كيكة الموز اللي هي معمولة بدون اي نشويات، وان شاء الله هتنزل على قناتي. ودي بقى التورتة الخطيرة اللي هي برضو بدون اي نشويات، ومتزين مربعات منها متزينة بنفس الصوص، وهتلاقيها ان شاء الله على قناتي.